أهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على تاريخ المستعمرات الإنجليزية في العالم الجديد، من بداية نشأة مستوطنة جيمس تاون ولحد ما مستعمرة فيرجينيا اتحولت إلى مستعمرة ملكية وبدأت تظهر ملامح للمستعمرات الجنوبية. النهاردة إن شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على نشأة المستعمرات الشمالية. خليكم معنا. احنا قلنا قبل كده انه الملك جيمس الاول منح حق امتياز استعمار منطقة فيرجينيا لشركة خاصة اللي هي هتعرف باسم شركة فيرجينيا. حق الامتياز او المرسوم الملكي ده بيصدر سنة 1606، وبعدها شركة فيرجينيا نفسها بتنقسم الى قسمين. القسم الاول اللي هو شركة لندن، ودي اللي بتحصل على حق امتياز استعمار المناطق الجنوبية في منطقة فيرجينيا، بينما القسم الثاني اللي هو كان شركة بليموث، ودي اللي بتحصل على حق امتياز استعمار المناطق الشمالية. وكان في منطقة في الوسط دي تعتبر منطقة امتياز مشتركة للشركتين، منطقة نفوذ مشتركة سواء لشركة لندن أو لشركة بليموث. طبعا هنا الشركتين اللي هم شركة لندن وشركة بليموث بيبدأوا يشتغلوا بمنتهى الجدية علشان كل واحدة منهم تقدر تنشئ مستوطنات ومستعمرات في المناطق الخاضعة لنفوذها في العالم الجديد. واحنا اتكلمنا قبل كده عن ازاي شركة لندن كان ليها السبق وازاي نجحت في انشاء مستوطنة جيمس تاون اللي هي هتبقى اول مستوطنة انجليزية دائمة في العالم الجديد. ولكن بالنسبة لشركة بليموث فاحنا ما شرحناش ايه اللي حصل بالنسبة لها وازاي حاولت تستعمر الجزء بتاعها ومنطقة النفوذ الخاضعة ليها. شركة بليموث بتبدأ تشتغل بالتوازي مع شركة لندن علشان تقدر هي كمان تعمل مستعمرة تابعة ليها في منطقة نفوذها اللي هي المنطقة الشمالية. وهنا بيكون الخطوة الأولى في سبيل إنشاء المستعمرة دي هي إيجاد وتوفير الدعم المالي المطلوب لإنشائها. محتاجين حد يصرف على المستعمرة دي ويدعمها ماليا لحد ما ننجح في إنشاء المستعمرة وتقدر تقف على رجليها وتبقى مستعمرة منتجة وتحقق أرباح. وبعد كده نبدأ نرجع له الفلوس بتاعته دي وفوقها الأرباح بتاعة الاستثمار اللي هو عمله ده. وبالفعل شركة بليموث بتقدر تلاقي مجموعة من المستثمرين المستعدين للمخاطرة في مشروع زي ده. بيكون على رأس المستثمرين دول واحد اسمه جون بوبهام. جون بوبهام كان نبيل وقاضي إنجليزي وكان له ثقل كبير جدا في السياسة الإنجليزية في الوقت ده. الراجل كان بيشغل سابقا منصب رئيس مجلس العموم الإنجليزي، رئيس مجلس العموم في البرلمان الإنجليزي، وبعد كده بيبقى المدعي العام لإنجلترا، وبعد كده بيبقى هو رئيس النظام القضائي لإنجلترا كلها. طبعا راجل زي ده بيكون عنده القدرة على توفير الغطاء المالي والدعم السياسي والقانوني لإنشاء المستعمرة، وبالفعل الراجل بيوافق على ان هو يتحمل العبء الأكبر من تمويل المستعمرة دي. وبمجرد شركة بليموث ما بتنجح في توفير الدعم المالي المطلوب بيبدأوا في تجهيز حملة مكونة من 120 مستوطن إنجليزي على متن سفينتين. بعد كل الاستعدادات دي ما بتتم الحملة بتتحرك من ميناء بليموث في انجلترا في نهايات شهر مايو سنة 1607، اللي هو تقريبا في نفس الوقت اللي كانت الحملة بتاعت شركة لندن وصلت فيه لجيمس تاون وبدأت بالفعل في إنشاء المستعمرة بتاعتها هناك. وفي شهر أغسطس سنة 1607 السفينتين دول بيوصلوا إلى سواحل ولاية مين الأمريكية الحالية، ومع وصولهم ال 120 مستوطن اللي على متنهم بيبدأوا في البحث عن موقع ملائم لإقامة المستعمرة بتاعتهم. هنا العوامل اللي هم كانوا بيبحثوا على موقع على أساسها كانت شبيهة بالعوامل اللي الحملة بتاعت شركة لندن اختارت موقع جيمس تاون برضو على أساسها. احنا محتاجين موقع قريب من السواحل، قريب من مياه المحيط علشان السفن بتاعتنا تقدر تروح وتيجي عليه بسهولة. محتاجين موقع قريب من مصدر للمياه العذبة علشان نقدر نلاقي نشرب ونزرع، ومحتاجين موقع يسهل الدفاع عنه. وهنا بناء على كل العوامل دي بيلاقوا ان في موقع مناسب جدا لاقامه المستعمره بتاعتهم. الموقع ده كان بالقرب من مصب نهر كان اسمه وقتها نهر ساجادوك. النهر ده اللي هو المعروف حاليا باسم نهر كينيبيك. الحقيقه ان الحمله دي كان فيها تشكيله مثيره للاهتمام من المستوطنين. الحمله طبعا كانت مكونه زي ما قلنا من 120 مستوطن، كلهم كانوا من الذكور، اما رجال واما من المراهقين الذكور، ولكن ما كانش فيه اي نساء في الحمله دي على الاطلاق. وده طبعا شيء مفهوم لانه الحمله دي زيها زي الحمله الاولى اللي راحت جيمس تاون، كانت رايحه تغامر في المجهول وهم مش عارفين ايه اللي بينتظرهم، وعلشان كده ما كانش فيه حد عنده استعداد ان هو ياخد اسرته معاه. لا، اللي رايحين في المرحله دي رايحين يستكشفوا ويشوفوا الفرص المتاحه وهل ينفع ان هم يكملوا وبعد كده يجيبوا الاسر بتاعتهم معاهم ولا لا.
ولكن بالإضافة لكده الحملة كان فيها تشكيلة متنوعة من الطبقات الاجتماعية الإنجليزية ومن المهن والحرف الموجودة في إنجلترا. بالنسبة للطبقات الاجتماعية فالحملة دي كان فيها عدد كبير من النبلاء الإنجليز، مش بس نبلاء ولكنهم نبلاء بينتموا إلى أسر عندها مستويات مرتفعة من الدخل المادي ومن النفوذ السياسي داخل إنجلترا في الوقت ده. أول قائد بيتم اختياره لقيادة المستعمرة دي بيكون تاجر إنجليزي اسمه جورج بوبهام، وده كان قريب سير جون بوبهام اللي هو القاضي الإنجليزي اللي كان مسؤول عن تمويل الحملة دي، وربما كانت قرابته منه سبب من الأسباب اللي خلتهم يختاروه كأول قائد للمستعمرة. بالإضافة لكده من ضمن المستوطنين اللي جم مع الحملة دي كان مستوطن اسمه رالي جيلبرت، ده كان ابن هامفري جيلبرت اللي هو المستكشف الإنجليزي اللي كان له دور كبير في التخطيط لاستعمار العالم الجديد في عهد الملكة إليزابيث، وكان ابن أخو والتر رالي وده اللي هو برضه المستكشف الإنجليزي الشهير في عهد الملكة إليزابيث. بالإضافة لكده المستوطنين دول كان فيهم واحد من أسرة سيمور، أسرة سيمور اللي كانت بتنتمي ليهم الملكة الإنجليزية جين سيمور اللي هي كانت ثالث زوجة للملك هنري الثامن وكانت أم الملك إدوارد السادس. يعني باختصار الحملة دي كان فيها عدد كبير جدا من الإنجليز اللي بينتموا لأسر نبيلة، واللي الأسر بتاعتهم دي كانت أسر واصلة جدا في النفوذ في إنجلترا. ولكن الحملة ما كانش كلها نبلاء، الحملة كان فيها عدد كبير جدا من الحرفيين اللي بيشتغلوا في حرف متنوعة، واللي كان أهمهم مجموعة من النجارين اللي كانوا على درجة عالية جدا من الكفاءة، ومجموعة من محترفي بناء السفن. طبعا التنوع في الكفاءات بتاعة الحرفيين ده كان نقطة تفوق واضحة جدا لمستعمرة بوبهام على مستعمرة جيمس تاون، لأنه اللي راحوا جيمس تاون كانوا رايحين بيجربوا حظهم، لسه مش فاهمين ومش مستوعبين إيه اللي ممكن يحتاجوه في العالم الجديد، ولكن اللي كانوا رايحين بوبهام كانوا بيتفوقوا عليهم بشكل واضح جدا في النقطة دي. وعلشان كده بالورقة والقلم مستعمرة بوبهام كانت فرصتها في النجاح أعلى 1000 مرة من مستعمرة جيمس تاون. اللي كان بيحصل هناك ببساطة إن احنا عندنا مستعمرة عندها غطاء مالي كويس اللي هو بيوفره جون بوبهام، وعندنا غطاء سياسي كويس برضو بيوفره لهم جون بوبهام وبتوفره لهم شركة بليموث، وعندنا قيادات تقدر تقود المستعمرة دي اللي هم المجموعة اللي موجودة فيها من النبلاء، وعندنا مجموعة من الحرفيين والأيدي العاملة اللي على درجة عالية من التميز والحرفية، ودول اللي كانوا يقدروا يحولوا المستعمرة دي لمستعمرة ناجحة ومنتجة. وعلشان كده من كل النواحي كانت فرصة مستعمرة بوبهام في إن هي تنجح أعلى بمراحل من فرصة مستوطنة جيمس تاون. الحملة بعد ما بيستقروا في المكان اللي هم اختاروه عند مصب نهر كينيبيك بيبدأوا في إنشاء حصن علشان يعيشوا داخله، بيبدأوا في إنشاء حصن علشان يستوعب المباني اللي هم هيعملوها جواه واللي هتبقى هي دي المستعمرة بتاعتهم. الحصن ده بيسموه حصن القديس جورج. طبعا القديس جورج اللي هو واحد من أهم القديسين اللي بيتم الاحتفاء بيهم في إنجلترا، ناس هنا بيحاولوا يرجعوا للتراث والثقافة الإنجليزية بتاعتهم. أما المستعمرة نفسها بيسموها مستعمرة بوبهام. طبعا بوبهام نسبة إلى الراعي والممول الأساسي للمستعمرة اللي هو سير جون بوبهام. ولكن بالرغم من البداية القوية دي إلا إنه الأحداث بعد كده بتثبت إنه الحسابات بالورقة والقلم شيء، والقدرة الفعلية على تحقيق نجاح على الأرض شيء مختلف تماما. أول مشكلة بتواجه قيادات المستعمرة بتكون التوقيت اللي هم وصلوا فيه. الناس دول بيوصلوا للمستعمرة ويدوب بينتهوا من الإنشاءات فيها قبل بداية الشتاء مباشرة. احنا هنا بنتكلم عن منطقة قريبة جدا من سواحل كندا، منطقة موجودة في اتجاه الشمال. ده معناه ان الشتاء فيها هيكون اكثر قسوة بكتير من اللي كان موجود في جيمس تاون مثلا. ده معناه برضو ان قدرتهم على الزراعة خلال فصل الشتاء تكاد تنعدم. طيب احنا كده هيبقى عندنا مفيش زراعة وهيبقى عندنا ظروف مناخية قاسية جدا، يعني الناس دول هيواجهوا البرد والجوع. المشكلة التانية اللي بتواجههم هنا هي انهم بيفشلوا في اقامة علاقات ودية مع السكان المحليين، واللي كان أهمهم قبيلة اسمها قبيلة الأبيناكي. طبعا فشلهم في إقامة علاقات ودية معاهم بيكون معناه إن مفيش تبادل تجاري، وبالتالي مش هنقدر نحصل على احتياجاتنا من الغذاء، ومش هنقدر نحصل على أي إمدادات منهم. ولكن مش مشكلة، ما إيه يعني؟ الناس في جيمس تاون استحملوا الجوع واستحملوا الظروف المناخية القاسية والحروب والبيئة العدائية، واستحملوا كل ده لحد ما في النهاية المستوطنة بتاعتهم نجحت وقدرت تقف على رجليها.
بس الحقيقة ان ده ما كانش رأي الناس كلها. اغلب الناس كانوا شايفين انه لا، واحنا نستحمل البهدلة دي ليه؟ والصراحة عندهم حق. ايه اللي يخليهم مجبرين على ان هم يستحملوا البهدلة دي؟ اللي كان بيحصل في جيمس تاون هو اللي مش طبيعي، هو اللي محتاج ان الناس تدور له على تفسير. ولكن في بوبهام اغلب المستوطنين بيشوفوا انه لا، احنا مش هينفع نستحمل الكلام ده. وعلشان كده في شهر ديسمبر سنة 1607 اللي هو بعد 4 شهور بس من وصول الحملة الى منطقة سواحل مين او الى منطقة بوبهام، نص المستوطنين اللي كانوا موجودين فيها بيقرروا ان هم يرجعوا لانجلترا. لا، احنا مش هينفع الكلام ده، واحنا نرجع بلدنا بكرامتنا احسن. وبيروحوا واخدين سفينة وبيرجعوا مرة تانية الى انجلترا. وبكده المستعمرة بتكون فقدت نص عدد سكانها بعد مضي 4 شهور بس على تأسيسها. ولكن مش مشكلة، عادي. ايه يعني؟ نص المستوطنين مشيوا، ما يزال النص التاني موجودين، وان شاء الله دول هيشتغلوا بجد لغاية ما المستعمرة دي تقف على رجليها وتبقى مستعمرة ناجحة وقوية ومزدهرة. ولكن بعد شهرين من رحيل المستوطنين دول، يوم 5 فبراير سنة 1608 بيموت جورج بوبهام اللي هو كان قائد المستعمرة دي. وبعد وفاته بتنتقل قيادة المستعمرة إلى رالي جيلبرت. المشكلة هنا إنه رالي جيلبرت كان عمره 25 سنة بس. النقطة دي أي نعم كان في عليها بعض الخلاف، ولكن الناس في النهاية بيتقبلوا إن الراجل ده هو اللي هيقود المستعمرة. من ناحية الراجل ده كان بينتمي لأسرة إنجليزية نبيلة، مش بس كده، لكن أسرته كان ليها دور كبير جدا في مجال الاستكشافات البحرية ومحاولات استعمار واستيطان العالم الجديد. وعلشان كده الراجل ده احنا ممكن نديله فرصته. ومن ناحية تانية أبناء الأسر الإنجليزية النبيلة كانوا بيتوقعوا إن هم هيتولوا المناصب القيادية، لو مش من باب إن هم من أبناء أسر نبيلة، فعلى الأقل من باب إنه أبناء الأسر النبيلة دي بيتلقوا أفضل تعليم ممكن. وعلشان كده الراجل بيستقر في منصبه كقائد جديد للمستعمرة، وبيبدأ يحاول إن هو يوقف المستعمرة دي على رجليها. بعد تولي جيلبرت لقيادة المستعمرة، الراجل بيثبت إنه فعلا اختياره للمنصب ده ما كانش اختيار سيء. المستوطنين الموجودين في المستوطنة دي بيبدأوا تحت قيادة جيلبرت في العمل في مجال بناء السفن. الناس بيلاقوا ببساطة إن احنا عندنا نجارين وبناة سفن محترفين، وعندنا أشجار تعتبر مصدر لأخشاب ممتازة. احنا نقدر ناخد الأشجار دي ونبني منها سفن ضخمة وقوية. السفن دي تبقى هي السلعة الرئيسية أو المنتج الرئيسي بتاعنا في المرحلة اللي احنا فيها دي. وبالفعل بينجحوا في بناء سفينة بيسموها سفينة فيرجينيا أو فيرجينيا ساجادوك. السفينة دي اللي بتكون أول سفينة إنجليزية يتم بنائها في العالم الجديد، ودي بتكون سفينة ضخمة عابرة للمحيط. حمولة السفينة دي بتكون حوالي 30 طن، والسفينة دي بتثبت فيما بعد إن هي تم بنائها بمواصفات جيدة، لدرجة إنها بتشارك في حملة الإمداد الثالثة اللي بتروح لجيمس تاون بعد كده، وبتنجو من التحطم بواسطة الإعصار الضخم اللي بيحطم السفينة الرئيسية اللي كانت موجودة في الحملة دي. نظرة جيلبرت والمستوطنين اللي كانوا موجودين معاه للمنطقة باعتبار إنها تنفع مركز ممتاز لتصنيع السفن بتثبت صحتها لاحقا. وبالفعل منطقة مين بعد كده بتتحول لواحدة من أهم مراكز تصنيع وبناء السفن في العالم. عموما احنا كده بدأ الوضع عندنا يستقر مرة تانية. القيادة اللي ماتت قدرنا نلاقي قيادة تانية تحل محلها، والمستوطنين اللي مشيوا ما أثروش كتير على استمرارية المستوطنة دي، وبدأ خلاص المستوطنين اللي عايشين فيها ينتجوا بعض السلع. خلاص الأمور كده بدأت تستقر، والمستعمرة بتاعتنا واضح إن هي هتمشي في طريق الازدهار والاستقرار. ولكن في شهر مايو سنة 1608 بتوصل الأخبار لمستعمرة بوبهام بأنه سير جون بوبهام اللي هو الممول الرئيسي للمستعمرة دي مات. هو الحقيقة أن الراجل كان مات سنة 1607، ولكن الخبر بيتأخر شوية لحد ما بيوصل للمستعمرة. ومع وصول المستعمرة بيبدأ المستوطنين اللي عايشين فيها يقلقوا. لا، احنا دلوقتي عندنا مشكلة. الراجل ده كان هو الممول الرئيسي للمستعمرة دي، الراجل ده هو اللي بيصرف علينا هنا، والمؤن والإمدادات اللي بتجيلنا من إنجلترا هو اللي كان بيدفع ثمنها. دلوقتي هنعمل إيه؟ أي نعم، أيوة، المستعمرة بدأت تقف على رجليها وبدأنا ننتج بعض السلع، بس لحد دلوقتي المستعمرة ما بتحققش أرباح. يعني في النهاية احنا ما زلنا محتاجين حد يصرف علينا، فهنعمل إيه في المشكلة اللي عندنا دي؟
ولكن هنا بيبدأ المستوطنين يشوفوا انه اكيد شركة بليموث هتتصرف، اكيد هيلاقوا مستثمر تاني يقدر يضخ تمويل كافي لحد ما المستعمرة دي تقف على رجليها وتحقق ارباح. ولكن مع اول حملة امدادات بتوصل بعد كده، اللي هي بتوصل في شهر سبتمبر سنة 1608، الكلام ده بعد 7 شهور من تولي رالي جيلبرت لمنصب قائد المستعمرة، بتوصل اخبار جديدة من انجلترا. الاخبار دي بتقول ان اخو رالي جيلبرت الكبير مات. طيب وايه يعني ما يموت؟ يعني نعمل له ايه المشكله؟ الفكره هنا انه رالي جيلبرت زي ما قلنا كان بينتمي لاسره انجليزيه نبيله، وكأي اسره انجليزيه نبيله الاسره دي كان ليها مقر وكان ليها لقب نباله. مقر الاسره دي كان قلعه اسمها قلعه كومبتون في منطقه ديفون في انجلترا، وكان ليهم لقب نباله بيحمله اخوه الاكبر. طبعا الاخ الاكبر او الابن الاكبر في اي اسره نبيله في انجلترا هو اللي بيحمل لقب النباله الخاص بالاسره دي، وهو اللي بيحكم مقر الاسره. بينما الابن الاصغر ما بيكونش له نصيب لا في اللقب ولا في حكم مقر الاسره، وعلشان كده اخوه الكبير كان قاعد في انجلترا بيحكم مقر الاسره وبيستمتع بلقب النباله الخاص بيها. بينما رالي جيلبرت باعتبار ان هو الابن الاصغر واللي ما كانش له الحق في حمل اللقب او في حكم مقر الاسره، قرر ان هو يروح العالم الجديد علشان يحاول يبني لنفسه بعض المجد ويحصل لنفسه على بعض المزايا هناك. طيب دلوقتي مع وفاة الاخ الاكبر، اللقب وحكم مقر الاسره بقوا من حق رالي جيلبرت نفسه. وهنا الراجل بيكون قدام الخيار: هل ارجع انجلترا علشان احكم مقر اسرتي واللي حكموا قبل كده ابائي واجدادي واحمل لقب النباله الخاص بالاسره، ولا اكمل في العالم الجديد علشان اشوف الفرص المتاحه هنا واحاول ابني لنفسي مستقبل؟ طبعا الخيار بالنسبه له بيكون بسيط جدا: يتحرق العالم الجديد، انا مالي، انا هرجع انجلترا اقعد في مقر اسرتي في القلعه اللي موجوده في انجلترا من مئات السنين، وابقى انا النبيل بتاع القلعه دي واحمل اللقب بتاعها. اما العالم الجديد فاللي يحصل فيه يحصل، انا ماليش دعوه بيه. وهنا الوضع بيكون وضع صعب جدا على باقي المستوطنين. احنا دلوقتي قائد المستعمره بتاعتنا مات، والقائد اللي بعده قرر ان هو هيسيبنا ويرجع لانجلترا، والممول الرئيسي للمستعمره مات، ولحد دلوقتي شركه بليموث ما قدرتش ان هي تلاقي مستثمر بديل يضخ تمويل كافي للحفاظ على استمراريه المستعمره دي. احنا بقى هنا هنعمل ايه؟ لو كملنا في المستعمره دي ايه الضمان ان شركه بليموث هتصرف علينا؟ مش هيسيبونا هنا لحد ما نموت من الجوع. المستوطنين هنا بعد شويه تفكير بيلاقوا انه لا، احنا نرجع بلدنا احسن بدل ما نتنسى هنا لحد ما نموت من الجوع. وعلشان كده بيتم اخلاء مستوطنه بوبهام، وبيرجع كل المستوطنين اللي كانوا موجودين فيها الى انجلترا مره اخرى بعد 1 سنة وشهرين بس من انشاء المستعمره. وهنا بتتجلى المفارقه. مستعمرة بوبهام واللي كانت ظروفها أفضل من مستوطنة جيمس تاون 1000 مرة في كل شيء، بتنهار بعد 14 شهر بس على تأسيسها، وبيقرر المستوطنين اللي كانوا عايشين فيها إن هم يرجعوا مرة تانية إلى إنجلترا بإرادتهم. بينما مستوطنة جيمس تاون واللي بتعاني من ظروف قاسية جدا في كل المجالات بتستمر. مستوطنة جيمس تاون بيموت فيها المئات من المستوطنين بسبب ظروف الجوع والظروف المناخية القاسية وبسبب المرض وبسبب القتال، ولكنها بالرغم من مئات الوفيات دي إلا إنها بتستمر. بينما أغلب المصادر التاريخية ما بتذكرش إلا حالة وفاة واحدة حصلت في بوبهام، اللي هي جورج بوبهام نفسه. أي نعم في بعض المصادر التانية بتذكر إنه في 11 فرد من المستوطنين اتقتلوا في معركة مع الأبيناكي، ولكن حتى لو اعتبرنا ان ده صحيح، ده معناه ان نسبة الوفيات في بوبهام كانت 10% من المستوطنين، مقارنة بنسبة وفيات تعدت 90% في بعض المراحل في جيمس تاون. ورغم الفارق الشاسع ده الا انه جيمس تاون بتكمل بينما بوبهام ما بتقدرش تصمد. ولكن عموما انهيار مستعمرة بوبهام بيكون ضربة قوية جدا لشركة بليموث. طبعا لما الشركتين اتأسسوا اللي هي شركة لندن وشركة بليموث، كان الهدف من خلق قسمين لشركة فيرجينيا هو خلق نوع من المنافسة ما بين القسمين دول، بحيث ان كل شركة من الشركتين تتنافس مع التانية في مين اللي هيعمل انجح مستعمرة في اقصر وقت ممكن. وحتى كان فكرة تقسيم مناطق النفوذ إلى منطقة نفوذ خالصة لكل شركة ومنطقة نفوذ مشتركة، كان الهدف منها هو إنه المنافسة بين الشركتين تزيد، لأنه كل شركة منهم هتبدأ في منطقة النفوذ الخالصة بتاعتها،
ولكن بعد كده منطقة النفوذ المشتركة دي كان هيتم منحها للشركة الأنجح. وطبعا مع انهيار مستعمرة بوبهام بقى واضح انه شركة لندن هي الأنجح، وان شركة بليموث بتعاني علشان تقدر توقف المستعمرة بتاعتها على رجليها، او اصلا علشان تقدر تنشئ مستعمرة. شركة بليموث بتحاول اكتر من مرة ان هي تعيد الكرة وتعيد انشاء مستعمرة تابعة ليها في منطقة النفوذ بتاعتها، ولكن كل المحاولات اللي هي بتعملها بعد كده بتفشل. الفكرة انه في البداية لما شركة بليموث بتحاول تعيد انشاء مستعمرة، المستثمرين والمستوطنين الاتنين بيكونوا خايفين، لانه ببساطة ادي المستعمرة اللي اتعملت هنا فشلت، والمستعمرة التانية اللي هي مستعمرة جيمس تاون بتعاني بشدة. المعاناة بتاعت جيمس تاون دي كانت مقلقة كل المستثمرين، اللي هو احنا هنضخ استثمارات جديدة مع شركة بليموث ازاي وهم لسه عاملين مشروع فاشل، والمشروع التاني المنافس ليهم على وشك الفشل. لا، احنا خلينا بقى نصبر شوية لحد ما نشوف جيمس تاون دي نفسها هتنجح ولا لا. والله لو نجحت يبقى كده فكرة الاستثمار في العالم الجديد قد تكون فكرة منطقية نحاول نجرب فيها مرة تانية. اما لو فشلت يبقى خلاص بقى نسيبنا من الفكرة دي، لانه لا دول نفعوا ولا دول نفعوا، فما نضيعش فلوسنا على الفاضي. التخوفات دي بتستمر لمدة 5 أو 6 سنين، لحد ما في النهاية بحلول سنة 1614 جيمس تاون بتكون اثبتت ان هي قادرة على الصمود والاستمرار. بحلول التوقيت ده بتكون جيمس تاون نجحت في إنهاء حرب البوهتان الأولى وعقدت سلام مع البوهتان، وبتكون كمان نجحت في بدء تصدير التبغ إلى إنجلترا. كده خلاص المستوطنة اللي موجودة في جيمس تاون استقرت وبدأت تحقق نجاح تجاري. طيب كده ما دام جيمس تاون استقرت واثبتت ان هي مشروع ناجح، يبقى يلا بينا بقى نعمل مستعمرة جديدة في بليموث علشان ننافس جيمس تاون، وعلشان احنا كمان نعمل مستعمرة ناجحة. ولكن هنا المستوطنين والمستثمرين بيكون ليهم رأي مختلف. رأيهم ده بيكون مبني على انه جيمس تاون ما قدرتش تحقق النجاح اللي هي وصلت له ده الا بعد سنوات طويلة من المعاناة ومن الشقاء ومن المصاريف اللي اتصرفت عليها. طيب احنا دلوقتي لما يبقى عندنا مشروع مر بالصعاب دي كلها علشان يقدر يقف على رجله، نروح نعمل مشروع جديد ينافسه ونصرف عليه نفس المصاريف دي ونمر بنفس المعاناة ديت مرة تانية، ولا نروح ببساطة نستثمر في شركة لندن ونروح نعيش ونستوطن في جيمس تاون أو بالقرب منها؟ هنا أغلب المستثمرين بيقولوا لا، احنا نروح نضخ فلوسنا دي في شركة لندن، على الأقل الشركة دي أثبتت نجاح، مش شركة بليموث اللي احنا مش عارفين لسه هي هتنجح ولا لا. والمستوطنين بيشوفوا انه الطريق الأقرب إلى النجاح هو انهم يروحوا يستوطنوا في مستعمرة فيرجينيا بالقرب من جيمس تاون. في مستوطنات كتيرة نشأت بالقرب من جيمس تاون ممكن نعيش في أي واحدة منها. أما بالنسبة لبليموث فلا، الموضوع ده صعب شوية، صعب إن احنا نروح نغامر في منطقة جديدة بالكامل. على الأقل نروح بالقرب من مستوطنين عايشين في المنطقة دي بقالهم فترة وبقى عندهم خبرة كافية في التعامل معها. وعلشان كده ولمدة أكتر من 10 سنوات بتظل شركة بليموث خاملة تماما وغير قادرة على إنشاء مستعمرات في المناطق الخاضعة لنفوذها. وفي النهاية لما بتنشأ بالفعل مستعمرة في المناطق الخاضعة لنفوذها بعد أكتر من 10 سنين، ده بيحصل لسبب مختلف تماما. السبب ده اللي هو الاضطهاد الديني. إزاي ده هيحصل؟ ده اللي هنتكلم عنه في الفيديو اللي جاي. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله الأسبوع اللي جاي نكمل كلامنا.